السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، محبي أثاث الثقة أينما كنتم. أثاث الثقة ترحب بكم خوتنا. الآن اليوم رانا في ال showroom رقم 3، يعني اليوم جبنا لكم الصالون اللي غاب علينا خوتنا وعاود ولا بحلة جديدة وبألوان جديدة خوتنا، كيما راكم تشوفوا le salon diamant. خوتنا le salon diamant راه toujours disponible هنا بمحل اثاث الثقة. الخدمة تاعو بزاف شابه، خدمة يعني الله يبارك، يعني جميلة وجميلة جدا. ملاحظة فقط انه le salon diamant راه يحتوي على 6 places فقط، يعني 6 اماكن. خدمة تاعو ما شاء الله كما راكم تشوفوا الان من عده زوايا، الخدمة تاعو هايلة الله يبارك. القماش بال anti-tache، matelas D 30، les accoudoirs en bois hêtre خوتنا كما راه موضح امامكم في الصورة، و les pieds من تحت بال fer forgé خوتنا، خدمة ما شاء الله. والحاجة الشابة انه راهو بالكمخه خوتنا، وراهو double face، دوك نكتشفوه مع بعض. هذه ال banquette تاع 3 places اللي بزاف شابه خوتنا، ترفد 3 personnes خوتنا، خدمة ما شاء الله عريضة واسعة وشابه ومتينه وصحيحه خوتنا بالكمخه كما راكم تشوفوا الان في الصورة. يعني الكمخه تاعو بزاف بزاف شابه، راهي assortie مع les jetés كما راه موضح. وعندكم les accoudoirs راهم en bois hêtre خوتنا على شكل brique، و les pieds من تحت بال fer forgé، يعني حديد. خدمة ما شاء الله، خدمة متقونه، l'encadrement هذا كامل راهو en bois hêtre، يعني خدمة très très bien solide، خدمة ما شاء الله، خدمة الله يبارك. وراهو مرفود على الارض يعني بواحد 6 ولا 7 سنتيمتر، يعني ما تخافوش عليه اذا يتشمخ لكم. خدمة ما شاء الله، القماش راهو في ال original، يعني خدمة original، خدمة متقونه الله يبارك. يعني شوفوا شحال واسع هنا، راهو بلا les jetés تاعو، يعني راهو واسع. و l'arrière خوتنا كالعادة la finition avant arrière، وتشوف من قدام تشوف في l'arrière تاعو la finition والباكيطه هذه اللي راهي en bois hêtre، يعني باش renforcer le salon تاعنا. نروحوا لل banquette تاع place بزاف شابه، خدمة واحدة مع ال banquette 3 places، يعني الكمخه وعندكم jeté تاعو بزاف شابه، و les accoudoirs تاعو هايلين بزاف، والقماش تاعو وال capitonnage في ال anti-tache خاوتنا، يعني اي طاشه غير ب lingette وتتنحى. خدمة ما شاء الله. ومن تحت كي العادة راهو بال fer forgé خوتنا، راهو بالحديد، يعني حاجة صلبه، حاجة متينة، حاجة صحيحه اللي راح تدوم لكم يعني لسنوات عديدة. شوفوا l'arrière تاعو، خدمة ما شاء الله bien renforcée، خدمة ما شاء الله. عندكم ال banquette تاع 2 places تاعو بزاف شابه، banquette تاع 2 places كيما ال banquette تاع 3 places، نفس الخدمة، يعني يختلفوا غير في المقاييس ويختلفوا في عدد الاماكن خوتنا. هنا راهي في ال 2 places بزاف شابه، راهي بالكمخه en plus راهي double face خوتنا، ومن تحت راهي بال fer forgé، ومن اللور راهي بالباكيطه هذه تاع ال hêtre. و la finition خوتنا، la finition شوفوا la finition في les côtés تاعو بزاف شابين. هذه la couleur واحدة اخرى خوتنا في ال gris بزاف شابه، les couleurs disponibles خوتنا في عده الوان. وشوفوا الخدمة تاعو، يعني اقل ما يقال عليها انها جميلة وجميلة جدا. هذا le salon راهو parmi les meilleurs salons اللي راهم موجودين هنا بمحل اثاث الثقة. نذكر خوتنا بلي هذا راهو بال anti-tache، matelas D 30، les accoudoirs في ال bois hêtre، و les pieds من تحت بال fer forgé. نشكروا خوتنا تاع تقنية الصور اللي راهم يشرحوا لنا وراهم يعطونا هذا التحف الفنية خوتنا، يعني صوروا لنا le salon من عده زوايا، يعني كفاو ووفاو بارك الله فيكم. نشوفوا الوان واحدة اخرى خوتنا، كيما هذا راهو في ال marron بزاف شبابه، ال marron تاعو خرج يعني قوة الله يبارك. la couleur marron خرجت على le salon تاعنا، le salon diamant اللي راهو متوفر هنا في محل اثاث الثقة بسعر جد اقتصادي. يعني نكملوا في الشرح تاع le salon تاعنا ومن بعد نروحوا للسعر تاعو. شوفوا خوتنا les couleurs كيما قلنا لكم disponibles، la couleur اللي تعجبكم راهي disponible، ما عليكم غير تشكلوا الارقام اللي راهي موضحة في الشريط الاحمر. خوتنا نروحوا للسعر تاع le salon تاعنا. السعر تاع le salon diamant خوتنا راهو 17 مليون 800، 17 مليون و800 زائد النقل المجاني عبر كامل ربوع الوطن. واش معناتها؟ معناتها النقل راهو يشمل كامل الولايات الجزائرية، عفوا 58 ولاية نوصلوا لها باذن الله ويوصل لها هذا الصالون تاعنا. يعني انتم ما عليكم غير تشكلوا الرقم تاعنا ولا تبعثوا لنا عبر الواتساب ولا الفايبر ولا عبر انستغرام ولا فيسبوك ولا عبر l'application تاعنا، يعني عبر الموقع الرسمي تاعنا. ديروا commande خوتنا، ديروا طلبية ورانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم. même هذا اللون بزاف شباب خوتنا، الباش تاعو هايل بزاف. هايا السلام عليكم.